مرحبا أعزائنا المشاهدين، رجعت وياكم في حلقة جديدة من شو بوكس ستايل. اليوم الحلقة راح تكون وهي مشوقة. ليش؟ لأن ضيفتي العزيزة راح تكون هي الإعلامية والصحفية ومقدمة البرامج ومعدة البرامج ست شيماء عماد. اليوم الحلقة راح تكون غير شيء، وهسه أنا راح أروح عند ست شيماء حتى نشوف البيت ونختار الموبيليا. خليكم وياي. مرحبا ست شيماء. ست شيماء خلي ابدا هيجي انه ست شيماء ما شاء الله عليها كل يوم تحلى كل ما تكبر تحلى. بس والله اني كل يعني هيجي من صغر واني كبرت كلها فطوركم علينا. ست شيماء اليوم فطورنا عليكم موبيلياتكم علينا. خلاص اوكي خلينا نروح نقعد. ست شيماء اليوم راح اسالك شويه اسئله حلوه. طبعا هو اصلا اللقاء اهلا وسهلا بالكل طبعا واللي دا يتابعونا، واللقاء اصلا فكرته كلش حلوه، انا كلش متحمسه له. ست شيماء انت قبل الموبيليا بالبيت يعني انت مختارتها لو احد يختار لك اياها؟ كلها انا اختار من انا صغيره، اختار حتى اثاث غرفتي يعني يسمحوا لي الماما وبابا. هاي بالغرفه لعد كملابس وهاي الشيء كلها اني حتى بالبرامج. اي اني اختار. زين خلي احنا نقعد. طبعا ما اوصف لكم الجو اليوم حار واحنا ما وانا لابسه اسود. اتفاق مسوين اثنيناتنا نلبس اسود في هاي توارد خواطر. اي والله. خلينا نقعد نتشمس. نتشمس. ست شيماء راح ابدا فقره عندي. راح اعطيك مجموعه كلمات. اوكي. هاي الكلمات ايش تعني لك بالحياه؟ بس اريد الجواب بكلمه واحده. اوكي تمام. نبدي. عشق. عشق هو المفروض انه يكون لرجل، بس اني في حياتي ماكو رجل لحد الان. اكو رجل واحد انا اقول بس اسمه؟ قولي علي. هو العشق هو علي. ست شيماء خلينا نتفق، انا عندي بنيه كلش حلوه ما شاء الله عليها، بس صغيره بعدها. اي تقبلون تعطونا؟ نحجزها؟ اي نحجز. خلاص نحجز. مين لا راحت؟ ونجيب خوش ذهب احنا. يلا انا طلعتي خلاص طيب سوينا. زين. جرأة. جرأة عملي، الإعلامي هو جرأة. صح. جمال. جمال ثانوي لكن مهم. العمر. ولا شيء. ابدا يعني انا عمري 45 سنه. ما شاء الله ابدا عليك. ولا يهمني العمر، لانه محبه الناس ما واقفه عند عمر معين. صح. هو بس رقم احنا. اي بالضبط. الهام. دائما موجود عندي في كل شيء، احاول اشوفه بطريقه مختلفه عن الاخرين. حياة. عظيمه ولازم نعيشها ولازم نتحمل في سبيلها ونحافظ عليها. فراق. هذا سؤال صعب لانه مر علينا الحروب كثيره وتفرقت عن عائلتي، فدائما الفراق شيء اعتبره ابشع شيء بالدنيا. صح. وحده. كل الشعب اتمنى دائما يكون واحد، العراقيين. طفولة. احلى طفوله عشت وهي اللي خلقت لي هذا التوازن النفسي، واني دائما احتفظ بالطفله بداخلي، ابدا ما خليتها تكبر. فلوس. ماني. مهم بس اني غير ماي اموت من يقول لي مو مهم. ما اعرف شنو الايد هي اكو بالكردي احنا نقول ماكو مضافير طحين. انا اريد. أنا والله مهم يعني. لا مهم الحب مهم، بس اذا من ما يصير الفلوس الحب يموت. طبعا يعني ما نكون احنا خياليين. الفلوس مهمه. نعم صح. 2020 يعني أنا ذاتياً كثير علمتني، إنسانياً اشتغلت على نفسي بالتحديات الكونية اللي صارت مع الفيروسات والمصائب اللي صارت، لكن ما شفتها سيئة لأنه تعلمنا من عندها كثير. البخت. زين، أنا أعتبر نفسي محظوظة الحمد لله والشكر. الله يديمها. الحمد لله والشكر. خيانة. يعني قدر الإمكان ما خليتها تصير بحياتي. لا أنا خنت أحد ولا أحد خانني حتى اليوم، يعني الحمد لله أختار صح يعني الناس. صداقة.
اساسيه هاي بحياتي صداقه. تؤمنين بالصداقه؟ طبعا وصداقاتي طويله الامد، يعني ما اؤمن بالصداقه السريعه. صداقاتي كلها 25 سنه باعتبار اني مره كبيره. اسال لا استغفر الله. زين اسال سؤال. الصداقه بمجال الاعلاميين لحد اي نقطه صادقه؟ بالوسط الاعلامي ماكو شيء اسمه صداقه ابدا. لا اريد اوصل هاي النقطه. لا ماكو صداقه. لا انا ما شفتها. يعني تواجهتي بحظ سيء. لكن بصوره عامه احنا خلينا نقول انه مرات الوسط الاعلامي يفتح لك ابواب صداقه، لكن على انه ما يكون مع بعضكم عمل، لانه تبدا تصير منافسه. صح. انه كل واحد بتخصص اوكي صح. ماشيه، لكن تنتقل الصداقه للبيوت والعوائل اوكي يعني بس. اخر سؤال. غدر الصديق ولا الحبيب؟ الحبيب اقسى. اي ما قبلت تغدرون. ما قبلت تغدرون. احنا نقوم يلا نروح نختار لنا فد موبيليا حلوه. اوكي يعني متفقه وياك وكلش مستعده. خلينا نشوف ضغط شيماء شلون وشنو تختار. شيماء شلون العربي مالتي؟ ممتازه. انا كنت خايفه لان انا ولا تكه بالكردي، يعني ما اعرف يعني ولا كلمه ابد. توني باشي. لا مو يعني مو بس بالعربي اني اصلا الفصل اللي بالدماغ اللي يشتغل على اللغات ما موجود. يلا نعلم توني باشي منا نتعلم. علموني وانا اقول. لا باهستين برين. خلينا نروح تفضلي. يلا. اهلا وسهلا بكم. مرحبا. اهلا بكم. اليوم نريد نفرن محلكم. نريد احلى شيء شيماء. ان شاء الله بعيون. شكرا. تدلل علينا قلتي لي شيماء. شنو راح تختاري؟ يعني انا افضل غرفه نوم. محتاجه اغير غرفه. نفر لو نفرين؟ لا هي نفرين اريح حالي، بس ممكن يصير النفر الثاني يجي باي ممكن لحظه. تدخل قلبي يعني ممكن صح يعني ممكن. ترى قبل قريبا والله اني يا بخته يا بخته. شيء ما احنا راح نروح نشوف التخم، بس حابه يم التخم اعرف شنو اكثر شيء تفضلين، المودرن كلاسيك. يعني انا افضل المودرن على تمام. كلاسيك احسها بها فخامه. يعني بالملابس استخدم الكلاسيك، بس بالاثاث واحتمال النفر الثاني ما يعجب الكلاسيك يعني. لا مو النفر الثاني يمشي على ذوقي. من هسه مسيطرين خلاص. خليني نجي تفضلوا شوفوا هاي الغرفة. شكرا. دقيقة كلش حلو التخم. عادي انا اخذه من هاي غرفة النوم. هاي غرفة النوم كلاسيك. كلاسيكي. تمام. هاي نشتغل بنظام القطع طبعا. هاي اللون مرغوب بين الناس. طبعا الابيض طبعا الاوف وايت هو تقدر تنسين هذا مرغوب، لان هذا الصبغه الحراري سهل كلش للتنظيف. اي نعم. يعني التنظيف كلش بسيط. تمام. خشب مال هاي الغرفه همينه، وكل غرف استقبال هو خشب صديق للبيئه. بس انا مثل ما فهمت من كلامها انه نفر ثاني ما يعجبها. تمام. فنشوف تمام. مرة نشوف غرفه ثانيه هذا مودرن اللقاء اكثر. حيسوي مشكله. تفضل. تفضل. هاي غرفه ثانيه. اي نعم. هم بيضة لونها حلو. دليل بيضة. اي نعم. بس بلا زحمه يعني احنا الشاي من يطلع بيها قاشوقتين يعني اثنين. اي عرسان ما اثنين. تقولي لي ليش كنتورين هاي مثلا؟ كنتورين. واحنا نعمل بنظام القطع، ففيها دبل يعني 6 باب او سلايد. والله اني لو بدال كل شيء العرايس يخدمنا ناخذ اكيد كنتورين أو يعني. اثنيناتهم ماكو مشكلة. اعلاميين كل شيء يخدمنا الموضوع انه اكو كناتير اثنين. سهله وموجوده باستقبال. شنو رايك بها؟ عجبك لون حول لا لازم نشوف بعد إيه نشوف؟ ما نقرر راسا. النفر الثاني مسوينا مشكله. عندنا بعد غرف. عندنا بعد. تفضل. ولازم اراعي ذوقه يعني غير حتى لا يكون مستبد. طبعا مشاهدين انا لقيت الحل واحلى تخم لقيته. سيسم نفر واحد. لا ما يخدم. طبعا نفر ونص امكو. نفر ونص. اكو نفر ونص اصلا. نفر ونص. يعني نفر ونص بس 7 كباب اكو بالسيسم والله. يعني هذا مال واحد النفر الواحد كلش يعني مال رشاقتك مو اني. وين عاد عاود زوجي الا العافيه واحده. لا والله اني لا رجعت شيء ما لا تدخلين بيني وبين زوجي. انا ما اريد واحد بس ايه يعني قلت مسافه ضيقه. لا ناخذ العلي. العلي ماشي. علي هم يفضل نفر ونص. جبنا طارق علي. اي شنو المواصفات الجنة المستقبلية؟
مو يردوني اصير لا عمه، لازم اصير عمه يعني. هو حسب اختياره اكيد. انا اللي علي مهمتي بس اعيد واروح اخطب. اذا ما عجبت ما اقدر احشي لانه هو اختار. بعد خلاص كلش ديمقراطيه. يعني اسال بنات مكاتل على ابني لانه العمه زينه. العمه ما ديمقراطيه والله. هاي موديل حديث العمه. طبعا هو كيف نيا لا والله عمه ماتيها زينه حياتي مأنيه ما يعني انا ليش اسوي مشاكل نفسي ما اعرف. ما ادري. خلي نروح لها غير تخاف. شيماء بما انه تعرفين انا شويه عمري كبير هسه حاليا تعبت يعني بناخذ لنا بريك شويه. مفاصل والله كل من ورا الكعب. على فكره اليوم ما اعرف شو الموضوع بس يعني ملابسنا اسود، صبغه ظافرنا نفس الشيء وردي، حتى تكرم شحاطتنا نفس الشيء يعني. توارث خواطر. مو؟ ايه قلبنا قلب سواقي. خلي شوي اوقف قلبها لعن. يلا نشوف شنو الاسئله. راح اخلي اختيارات قدامك. اوكي. اريدك تختاري لي بس شيء واحد اخر شيء يعني بوحده. اوكي. يسعد صباحك يا عراق لو الكرسي. الكرسي. الكرسي لو معي. الكرسي. الكرسي لو يد البيضاء. اليد البيضاء. اليد البيضاء لو حافيات بالجنيه. في الجنه. في الجنه. اي عاد سويت الجنه جنيه. في الجنه. الحافيات في الجنه. حافيات في الجنه لو فطوركم علينا. حافيات في الجنه. حافيات في الجنه لو الحوش. الحوش. الحوش لو مع شيماء رمضان احلى. الحوش. الحوش لو رساله من تحت الماء. الحوش. الحوش لو حديث المهجر. حديث المهجر. حديث المهجر لو كرسته وعمل. كرسته وعمل. كرسته وعمل لو نون. كرسته وعمل. كرسته وعمل لو على نياتكم ترزقون. على نياتكم ترزقون. صلي على محمد وعلى ال محمد. علي محمد. يعني اقدر افهم انه احلى واعز برامج عندك على نياتكم ترزقون. اي الان هو احنا نقول اخر مولود هو اللي يكون المدلل. وايضا الصدى الجماهيري كان كلش كبير. حلقه ما تنسي من هاي البرنامج من على نياتكم ترزقون. ما اقدر اختار حلقه يعني كلها حلقات صعبه ومهمه. وانا كنت يعني بالمونتاج ابكي وانا المشتغله الحلقه. ولما تنعرض الحلقه بالتلفزيون هم استحضر المواقف اللي عشناها. كان واحد من البرامج العملاقه يعني. خلي نجي على فطوركم علينا. هم اجى فت فطور وما اكلتي بيه ما عجبك الاكل؟ كلما كنت اكل والله. دايت رجيم. ما كنت تاكلين يعني؟ لا بس هي سر الموضوع اني ما اكل بالشغل لانه اتعب يعني. احنا نقول بالبغدادي نقول اسنحش يعني بعد ما اقدر. فدائما من نصور ونكمل هذا يعني اقعد وياهم على السفره بس شكل يعني اكل اشياء بسيطه. وطبعا اكل محمد السوادي تحياتنا له يعني ممتاز. بس انا دائما اكل بعدين ورا ما يخلص التصوير. طبعا انا اليوم سويت فد جريمه. يعني كسرنا القيود. شربتها اللبن اربيل. نمت. قوموا واقفين وقلت لهم جيبوا لنا قهوه. حاليا بدنا ننتظر قهوه. على ما يجي القهوه بعدنا ما مختارين ابو النفرين. خلينا نكمل ابو النفرين. حاليا عيني شافت شيء حلو. لقيناك. مرحبا مره ثانيه. السالفه. عندكم غرفه النوم اللينا. تمام. لينا. ليش اسمها هيك لينا؟ اسمها لينا لان كل خط انتاج عنده اسم فهاي كان اسمها لينا. شنو مواصفاتها؟ طبعا انا راح احكي لك بالبدايه على الشركه. اوكي. شركه استقبال بدات من ورشه عمل صغيره ب 1957. بعدين تطور العمل من ورشه صغيره الى شركه. بال 1989 دخلوا للانتاج الخارجي خارج تركيا. وحاليا بال 2020 العام يعني صار اكثر من 89 بلد موجوده بها. عندهم انتاج الشركه توزع ب 89 بلد. 89 بلد. عندك هنا الخشب صديق للبيئه وقابل للفتح والشد 10 مرات. حلو. نقل ما نقل هاي كله ممكن يعني ممتاز. يتحمل. اي رطوبه ما رطوبه ما احنا بيوتنا كلها رطوبه. اكثر شيء عجبني اللايتنج ويا الجلاسز كلش. وبالداخل كله ليدات. واخر شيء اللي هو السبير بارت. احنا عندنا اي قطعه ممكن تتضر ممكن اوفر لك اياها ما دام المنتج
بعدها ماشي بالشركه. طبعا. شنو رايك؟ انا عجبتني بصراحه. بس عندنا مشكله صغيره، وهي عندنا فره ثانيه. الناس يقبل على يقبل الموديل. خلاص؟ إيه. قررنا زغرة جماعة ناخذ هاي التخم. عجبك تخم؟ كلش حلوه. تمام. بس الخزن نقدر باوردر نقدر نسوي خزن حاليا. يكون هسه خزن نبدأ تحت الخزن. السرير. نعم. ولازم بابا زين إحنا- خلي اولا شيلان نشرط وياه شيء يلا اكسسوار مالتها كلش حلو. سهله وبسيطه. اه دللوا. يعني شملة كرسه وعمل. شملة كلها ناخذها. زين العب شعالين خلونا وياكم. يلا خلونا وياكم، خلوكم ويانا. راح ناخذ احنا والغرفة نروح ونجهزها وشوفوا انتم. شكرا. دللي اهلا وسهلا. طبعا اعزائنا المشاهدين هسه مثل ما شفتوا غرفة النوم جاهز وشدوها، بس اني هسه راح اضيف له شوي اكسسوارات. تعرفون الغرفة ما تحلى الا ونضيف لها اكسسوارات، حتى الانسان يعني من يلبس ويتكشخ اذا ما نلبسنا اكسسوارات وهيك جماليات ما تكمل اللوك. فهسه اني شوي شوية راح ارتب الغرفة، خليكم وياي. طبعا هسه خلصت التخت، حطيت الشراشف فوقها. هو شراشف لحد هسه ما اعرفها، بس حطيتها اني هسه حاليا. راح اخلي الاكسسوارات الصغيره هسه اضيفها. اكثر شيء احبه واكثر اكسسوارات احبها بالبيت الشموع. رومانتيك. فد لمسات كلش بسيطة استخدمتها للغرفة. مثل ما تشوفون يعني شلون ما نقول الميت هيجي كان غرفة ميتة، هسه احنا صحيناها صارت حلوة ناتورال حلوة. مثل ما تشوفون استخدمنا الشراشف من الاستقبال او لوحات والإنارة، وهنا استخدمت شموع. اوكي، واكيد فت نبتاية حلوة هيجي بالغرفة. وهسه راح انظف الغرفة وراح اصيح شيماء اشوف شنو رأيها بالغرفة وتعطيني رأيها. خليكم وياي.
بديعة تجنن. وانتوا عجبك؟ صار لكم ساعة حاصريني بالصالة ما تخلوني اجي خير ازين الغرفه. اشوف. انتي بس شي واحد يعني مقدما مني الك النفر الثاني شموع اي رومانسية رومانتيك مو رومانتيك يعني اكيد لازم كنا اخلي انا الشمع. الشمع ومت عليكم. بديعة رحمتك. بصراحة بديعة كلش حلوة وحليتها بالزوايا المضبوطة. انا صارت حسرة بقلبي افتح الدولاب والملابس كلها مفرغيها بالصالة ولازم نجي القلوب خلينا اي طبعا والله صدق هاي بديعة. سالفة الإنارة اليوم الليل كله للصبح نعدل. نعدل هاي شغلة تعب والله هاي شغلة كلش التعب بس الشيء الحلو بيها هواية يعني اكو بيها الماتيريال كثير بيها خانات. هنا هم هاي الاضاءة رغم انه ماكو زجاج. شيماء قلتي خانات انا ذكرت الخانات الذكريات اوكي شيماء قالوا صوتك كلش حلو بالغناء. ابدا كذابين جدا. منا ابد كلش بشع. كانت فوق النخل فوق ابد انا سمعت صوتك حلو يخبط. هاي من يسمع انا سمعت صوتك يخبط. ما نغني نغني فوق النخل. انت نغني بس أنا انا كلمات صبرا. ما اعرف يعني شوي إيه، يلا أنت يلا سوي. نغني. إيه. فوق النخل فوق يابا فوق النخل فوق مدري لما خدك يابا مدري القمر فوق والله ما اريدك باليني هاي ويا الغرفة قدمنا نقعد يلا. فقرة حلوة يلا اوكي. شيماء راح اسألك مفضلين السنة عند شيماء عماد. اوكي بما انه نسوي الميك اب احنا بعد نحب الميك اب افضل ميك اب ارتست عندك ب 2020؟ انا اشوف علي اسماعيل رائع وهو يعني دارس ومتخصص بهذا الموضوع ويعمل لكل وجه الشيء المناسب له. افضل فنان بالنسبة لك؟ أنا ما عندي أفضل يعني أنا أشوف بس مثلا يعني 2020 خلينا يعني أكو عمل قدمته آلاء حسين النجمة العراقية اللي إحنا كنا نحبها. تحياتنا إلها. طبعا تحياتنا إلها. اسمه قصص جابر. قدمت عمل كان خرافي يعني ماكو أحد يقدر يوازيها يعني. افضل مغني 2020؟ أكو اثنين. ناخذ واحد أغنية اسمها لا كمغني مو أغنية كمغني دموع تحسين كمغنية كمغني فيصل عبد الكريم. كل زين. أفضل أغنية الدموع بعد يمكن هاي صدق حلوة الأغنية. أفضل مقدم برنامج يعني أشوف الست رفيف الحافظ رائعة ويعني لازم اقول ايضا رقية حسن بس انتم اختاروا واحد يعني بس هم اثنينهم رائعين يعني بالنسبه لي. افضل مصور فوتوغرافر افضل مصور فوتوغراف حسيني اللي هو ضمن كادر الجاليري وسيف العبيدي اللي هو كثير يعنى بموضوع الازياء والفاشن فكان معاهم فوتوغرافي اسمه حسيني رائع. زين هسه راح اسال غير اسئله. وانت صغيره الاهل كانوا يحبون شنو يكون مهنتك؟ ما يتدخلون يعني ما دائما يخلوني اعيش الطفوله. اريد رياضه يودوني للنادي، اريد سباحه اروح، اريد مثلا خيل نروح نسجل بالخيل يعني هيك شيء تاركين الموضوع. خلي اسال شو تحبين بالمستقبل يكون مهنه علي؟ علي هو اوريدي صف ثالث طب اسنان فهو يريد يتخصص بجراحة الوجه والفكين. معترض على شكل التجميل الآن يقول لازم يصير التجميل غير شكل لأنه أصبح تجاري يعني. صح. أي برنامج ندمتي لأنك شاركتي بيها؟ أبداً لأنه كلش أكون حريصة يعني يلا أنطي أوكي وهاي تجربة كنت خايفة من عدة وطلعت جنن حلوة كلش. هل عشقتي شخص في الطفولة؟ اي منو كان؟
يعني هو انا ما كنت عارفه هو من هو. اوكي. بس انه كان لما ننزل من الباص مال الروضه أوكي. هو واقف كبير يعني، بس هو حلو كلش حلو. ما شاء الله ما شاء الله. بس انا ما اعرف من هو. هاي احنا كنا بالطفوله نعشق فد ممثل. اي اكو فد ممثل عشقتي؟ اي متت كلش احبه ولحد الان احبه. مصطفى فهمي. انا كنت عمري شي 4-5 سنين وطلع الفيلم مع يسرى. فهو كان يطلع كابتن بحار. اوكي. من يسرى؟ غرت من بالنسبه تفضلين شعر القصير ولا طويل؟ حسب الوزن. لما اكون سمنانه كثير احب الشعر الطويل، طويل. لما يكون وزني نازل ممكن اقص قصير. بالزين والله اذا بالعراق لازم كله قصير من الحار. اوكي. ايام الزواج او ايام العشق او الدراسه؟ اي واحد تختاري؟ ايام العشق. عشق والله كلش رومانتيك بينت الشيماء بس ما تبين. اغرب هديه قدموها الك؟ هي كانت ميداليه مال سياره، سويتش سياره. ميداليه. المشكله انه تقدمت من شخص كان كثير معدوم ماديا. أوكي. فكانت يعني هي مجمع فلوسها من وقت طويل، فتفاجأت كلش بانه ايش قد تعب حتى يجيب لي السلسله مال باقيه؟ اي موجوده. اي طبعا. وانا الشخص باقي له؟ الشخص يعني احنا كل واحد بينا صار بمكان يعني بدوله، بس هو كان يعني جار لنا، وبمناسبه السياره قال لي انا راح اجيب لك هديه فجاب لي الهدايا. والله اكثر كلمه تستخدميها بحياتك اليوميه؟ اكو كلمه ما تقدرين تعرفي دائما تستخدميها؟ مستحيل. مستحيل. هواي اقولها. والله انا عندي كلمه جماعات. الجماعات ما تيجي ملزوم طبعا، وجماعات طبعا جماعات، هاي الاثنين. اوكي. ابشع صفه او لقب اطلق عليك في الطفوله؟ ابدا بالطفوله ما عندي القاب، يعني ما واجهت حاله تنمر او كان اكو اي لقب ابدا. شنو يدلعوك بالبيت؟ بالبيت شمه. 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 ترى احنا بالكردي هم نقول شمه. اي شمه. شمه يعني انه فشي كلش احنا لما عطره كلش طيب نقول شمه. شخص مشهور حبيتي تتعرفي عليه انه كان كلش يعجبك، هو مو شاطر رجال، اثنين او رجال خلينا نقول، كنتي تحبينه كلش من بعيد، بس من شفتيه بالحقيقه يعني طبعا هي اسرار النجوم هاي، وانا في اليوم حسوي كتاب يمكن انا صح قمت انا الكتاب لازم اقري كتاب يعني. بس انه اكو يعني صادفتي اكو هوايه تشوفين عندهم هالة عظيمة. لكن بالحقيقة تجديهم هم عكس الواقع تماما. شنو الشيء اللي كرهتي بالشهرة؟ ما تحبينه؟ حقول لك شيء، أنا أصلا ما أتخيل نفسي مشهورة، فلهذا كلش ريلاكس يعني بالموضوع. يعني خلينا نقول الشهرة شغلت منك، يعني أخذت كثير من حريتي الشخصية على مستوى أنه أكو يعني يمكن تفاصيل خاصة أتجنبها طبيعية عند الناس. ما أقدر أقعد بأي مكان، ما أقدر يمكن أروح مسبح أو أروح حفلة وأرقص وسط الناس اللي هم مثلا أقارب أو شنو الموبايل، في حين هاي حقنا طبيعي إنه إحنا نرقص ونسبح ونتمشى بأي مكان ونقعد بأي مكان، لكن معانا الموضوع يصير كلش أوفر دوز وهو ما له داعي يعني، اتجنب هواي اشياء. اذا نقول مو مقدمه برامج او صحافه ما عداها، كان يعني مثلا تريدين غير مهنه، شنو المهنه اللي كنتي تختاري اذا مو الصحافه؟ ما اعرف شو، من صغيره احكي ويا المرايه وصايره مذيعه. انا عبال بس انا هيك سند يعني خطيه للمشهد يعني والله ابتلت بيدي. من انا صغيره هذا اقدم كونسرت، اقدم برامج انا والمرايه انا بس يعني اقود اي شيء انجح به، يعني يعطوني اي شيء يخص المراه والطفل، اذا اقوده اقدر انه احنا نسوي فد شيء ايجابي. كنا اخر سؤال، شيماء تغار او لا؟ ابدا. حتى على الحبيب؟ ابدا. اي لان شو فلسفتي، راح اسال بنات يقولوا لي هاي شنو جبه الفلسفه.
أنا أقول الرجل اللي معاه ملكة وهو ينظر لامرأة أخرى فالمشكلة بي عليه ولا مع السلامة. والله راح امشي من هاي يعني. طبعا انا كلش سعيده وبرنامج يعني خلي احكي في هالشيء صراحه، انا كلش كنت خايفه من البرنامج، اقول ما اعرف عربي شلون احكي، كل الزين حكيتي عربي. كلش سعيده كلش مرتاحه في البرنامج، وان شاء الله راح يكون بعد عندنا برنامج كوما. وش تقدمين للمشاهدين؟ طبعا أنا أولا أشكر شكر جزيل الكادر لأنه كثير تعبوا، بس ميسم كلش تعبنا موتنا وحسين موتونا، بس هم بحرص على البرنامج. أنت كنتي رائعة وكثير شاطرة وكثير محضرة، وأنا أعرف حجم المجهود اللي سويتيه اليوم، لأنه يعني هو هاي مهنتنا صعبة كلش. وأقول لكل المشاهدين في كردستان أتمنى لهم الصحة، السلامة، السكينة، الأمان دائما، ويا ربي كل الأيام الجاية تكون خير وبركة. ثانك يو. ونشكر استقبال على طبعا استقبال يعني مضمون الموضوع انه هو صديق للبيئة، جميل وأنيق، وبنفس الوقت كولكشن الحلو يخبر. وش مال نفرين؟ الله يستر هذا اللي أنا بصراحة راح أزوجها بعد. أهم شيء أني أكون معزومة، أخاف من إيش قد ما قلت نفر ثاني يطردني والله ما يخليني أدخل للعرس أصلا. أنت جيتي تردين نفر ثاني، أنا جيت أنت روحي. باي باي مع السلامة. أعزائنا المشاهدين وصلنا لنهاية الحلقة، انتظرونا بحلقة ثانية ومنها تحياتي لكم.